قواريرا قواريرا خلق دكا صفا صفا راضية مرضية خلق ناسية بالناسية خلق الإنسان والتين والزيتون وطور سينين يا زندي والصديقين يا زندي والمقيمين يا زندي للخبيثين يا زندي غير مدينين يا زندي منيبين يا زندي ولد منيبين يا زندي وطور سينين يا زندي لقد خلقنا الإنسان والعاديات دبها فالموريات قد